قبل ما اروح النيابه، وانا في النيابه كنت بتضرب بس مش بتعذب، بتضرب على السلم وانا ماشي. وقلت لمصطفى بيه خارج مقر النيابه وانا بتحقق اتضربت يعني؟ اه وانت بتحقق معاك اتضربت؟ لا بس وانا بتحقق معايا حصل حاجات كتير، عشان كده محتاج اتكلم مع المحامي بتاعي افهمه حاجات كتير حصلت، علشان ما كانش بيتسالني سؤال وانا ارد، كان بيتسالني سؤال ولازم يتشرح لي وانا ارد رد، والرد بتاعي بيتغير ويتقال لي صح كده واقول لا، ويتقول لا انت قصدك كده. ولما برجع تاني انا بقى خدوني اسم مقفول، اسم مش شغال بيتبني، ما كانش فيه اي حد، وده اللي عذبوني فيه عذاب. خلوني اعترف، لو جابوا لي 100 حاجه كنت هقول لهم انا عملت كده من كتر ما انا كنت عايز يسيبوني. وقلت لمصطفى بيه كده انت كريم المعينه التشريعيه اسال المحكمه، بس انا هرجع بس ورا ان انا مش قادر اتنفس، معلش عذر. مش هينفع حضرات حضرات.